اللهم صل على محمد. كان كلامنا في الدرس الثاني والأربعين تحت عنوان ما هو المكان، وقلنا بأن هذه المسألة من المسائل التي ما زال لها مناخها وجوها وحيويتها في مختلف المدارس الفلسفية وليس في مدرسة فلسفية خاصة، وقد كثرت فيها النظريات حدا تناقضت تناقضا عجيبا، وطرحت فيها كما سوف نشير إن شاء الله تعالى بعض النظريات التي يصح أن تقال بأنها غريبة عجيبة، من حيث لا يدرى لماذا توصلوا إليها، ما هو الذي دفعهم إلى هذا الاستنتاج لولا تعقيد المسألة وغرابة الموضوع وكون الموضوع من المواضيع الشائكة. قلنا أنه في الفلسفة الإسلامية ابن سينا في طبيعيات الشفاء لعب دورا كبيرا في إفاضة البحث في هذا الموضوع وأطال فيه، أن الفلاسفة المسلمين بعده استمروا على هذا النهج إلى أن جاء ملا صدر الشيرازي وطرح نظرية الحركة الجوهرية بالتفصيل، ومن جملة الأشياء التي طرحها حلل حقيقة الزمان وحقيقة المكان، وأثبت للإجسام البعد المكاني وأثبت له البعد كما يقال البعد الرابع أي البعد الزماني، وهو الذي راج فيما بعد في الفيزياء الحديث عن أن الزمان بعد رابع للإجسام. ما هي مسألة الزمان والمكان؟ ما هي مسألة المكان بشكل أساسي، ثم بعد ذلك نبحث في مسألة الزمان. للوهلة الأولى هناك مفهوم بسيط لهذا الموضوع، كلنا يدرك، بس كيف يدرك؟ لماذا يدرك؟ ما هو المدرك موضوع آخر، لكن كلنا يدرك أن الأجسام لها شكل من العلاقة مع شيء نسميه المكان. نحن نقول مثلا الشمس في السماء، ونقول أيضا الحرارة في الأرض، ونقول أيضا اللوح على الحائط، ونقول أيضا مثلا الفراش على الأرض. فنلاحظ بالوجدان العرفي بالفهم العرفي العام نلاحظ أن هناك مكانا تكون فيه هذه الأشياء، وهذا فهم بسيط عرفي، كأنما هناك شيء يحويها، كأنما نتصور للوهلة الأولى أن هناك ظرفا يحل فيه مظروف، وهذا المظروف هو عبارة عن المتمكن، وهذا الظرف هو عبارة عن المكان. كذلك الحال في الزمان، نحن أصلا بوجداننا العرفي بفهمنا العرفي البسيط نلحظ مسألة الزمن، ندرك شيئا اسمه الزمان، بس كيف ندركه؟ بالعقل ندركه، بالحس ندركه، بالتكاتف العقل والحس كما سوف نلاحظ بعد ذلك، بشيء آخر. لكن نحن ندرك الزمان، نحن نقول ولد فلان في القرن الرابع الميلادي، وتوفي فلان في القرن السابع الهجري، وغدا هناك كذا وكذا، نلاحظ مفهوم الغد، واليوم هناك كذا وكذا، وقبل ساعة صار كذا، وبعد ساعة سيكون كذا. إذن نحن أي إنسان منا يلاحظ بالإدراك الوجداني الطبيعي وبالفهم العام العرفي البسيط ظاهرة الزمان وظاهرة المكان، وهذا لا يناقش فيه أحد، فإنه نحن نلحظه ونحس به جميعا بلا خلاف فيما بيننا. كل الناس يشعرون بأن كل أمر مادي قار في مكان، بل يبلغ الأمر حدا أن البشر من شدة التصاق علاقة الأشياء بالمكان ومن شدة حضور المكان بالنسبة لبقية الأشياء يظنون أن كل موجود لا بد له من مكان، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على مدى تجذر فكرة المكان في وعي الإنسان، إذ لم يستطع في بعض الحالات أن يتصور شيئا بلا مكان، لم يعد يستطيع أن يفرض أمرا ما ولا يفرض معه مكانا. كذلك هو لا يستطيع إلى حد بلغ به أن لم يستطع أن يفرض شيئا ما ثم لا يلاحظ الزمان معه. إن دل هذا على شيء فيدل على حجم قوة حضور الزمان والمكان في إدراك الإنسان، في وعي الإنسان، في فهم الإنسان للأشياء. إذن لا شك ولا ريب كمقدمة أولى
في أن مسألة الزمان والمكان من المسائل الوجدانية العرفية العادية البسيطة التي لا يختلف فيها، إلا أن الكلام في تفسيرها. جاءت الفلسفة لتحلل ما معنى الزمان وما معنى المكان، وجاءت الفيزياء لتحلل أيضا ما معنى الزمان وما معنى المكان. لماذا؟ لأن الفيلسوف عنده شيء اسمه مادي وعنده شيء اسمه مجرد، ويريد أن يعرف أن هذا الشيء المادي هل يوجد معه شيء اسمه مكان وزمان أم لا، وهو في نفس الوقت أيضا ينفي المادية عن بعض الموجودات مثل الله سبحانه وتعالى. فإذا كان الزمان والمكان بحسب الاستنتاج الفلسفي شيء مربوط بالمادة، فإذا كل ما نفيت عنه المادة فهو منتف عنه بطريق طبيعي الزمان والمكان. إذا فسيستطيع الفيلسوف أن يتصور موجودا ما أعلى من الزمان والمكان لا يخضع للزمان والمكان. إذا فهو موضوع فلسفي بامتياز، هو وإن كان موضوعا عرفيا بسيطا واضحا جليا للناس، إلا أنه في الوقت عينه موضوع فلسفي معقد يتصل بأكثر من قضية من قضايا الفلسفة، يتصل بدراسة مسائل المجردات وبدراسة مسائل الماديات وبدراسة المبدأ أيضا. الله سبحانه وتعالى حقيقة المكان والزمان أيضا له يعني دور، الفلسفة تلعب دور مهم. جيد. جاء الفيلسوف ليدرس قضية المكان ويدرس قضية الزمان. أول شيء لاحظه الفيلسوف في موضوع الزمان والمكان أنه الزمان والمكان ليس أمرا حسيا يعني يدرك بالحواس. هل تستطيع؟ لم نلحظ أن واحدة من حواسنا تدرك الزمان. أنت بماذا تدرك الزمان؟ تدركه باللمس، تدركه بالذوق، تدركه بالشم، تدركه بالسمع، تدركه بالإبصار. أنت كيف تلاحظ المكان؟ بماذا تدركه؟ أنت تلاحظ هذا الجسم، تقول لي المكان هو الذي تحته، وهذا الذي تحته أيضا مفرد له مكان. هناك شيء حتى العالم بأجمعه لابد أن يكون له مكان. هل أنت رأيت المكان الذي فيه العالم؟ هل سمعت به؟ أو سمعته؟ هل لمسته؟ هل تذوقته؟ أول مشكلة معقدة أننا للوهلة الأولى نلاحظ انتماء الزمان والمكان كقدر متيقن انتماؤه إلى إطار الماديات، لكن في الوقت عينه لم يستطع الفيلسوف أن يضع يده وحواسه على الزمان. هذا وقع في مشكلة. إذا كان أمرا ماديا إذن لابد أن يخضع للتجربة الحسية، لابد أن يخضع للحواس، لابد أن يخضع للخبرة الحسية، والحال أنني لا ألاحظ خضوعه للخبرة الحسية. الزمان في ذلك ربما يكون أوضح للوجدان العرفي. أصلا بأي شكل من الأشكال أنت أردت أن تصنع مختبرات لن تستطيع أن ترى الزمان أو تلحظه. إذا فمن جهة أنا ألاحظ ارتباط الزمان والمكان بالأمر المادي كما مر معنا في خصائص المجردات والماديات، ألاحظ ارتباطه بالأمر المادي الزمان والمكان، وفي الوقت عينه أنا أعجز عن أن أضع حواسي التي هي من شأنها الاتصال بالأمر المادي، أعجز من أن أضع حواسي على هذا الزمان، وأعجز أن أضع حواسي على هذا المكان. إذن فما هو هذا الزمان والمكان؟ هنا بدأت الإشكالية تتضح وتنجلي بشكل تدريجي. أمر منتسب إلى العالم المادي وفي الوقت عينه غير خاضع للتجربة الحسية. من هنا تاهت كلمات، من هنا جاء بعضهم وقال يا جماعة بما أنه غير خاضع للتجربة الحسية، غير خاضع لخبرات الحواس، إذا نحن اشتبهنا وقلنا هو مادي. لا، هو غير مادي. ولذلك ظهرت نظرية أن الزمان والمكان مجرد. من هون اجت فكرة أنه ما في عندنا زمان ومكان مادي. نحن تخيلنا توهمنا أن مسألة الزمان والمكان مسألة مادية، لكن في الحقيقة مسألة مجرد. لماذا؟ لأن لا تخضع لقوانين الماديات التي منها هيمنة الحواس عليها والاتصال بالحواس فيها. ولذلك قال بعضهم بالتجرد، وبعضهم من الذين أيضا لم يستطيعوا أن يفهموا تجردها كما سوف نلاحظ إن شاء الله فيما بعد، لم يستطيعوا تقبل تجرد مثل الزمان والمكان. ماذا قالوا؟ قالوا هي أمور وهمية. إذا كان ليست حسية، ليست مادية، لا تخضع لحواسنا، وفي نفس الوقت سيأتي بالدليل، أو هو من الحسيين
ربما يكون هو من الأصل من الحسيين لم يلحظ في عالم الحواس وجود الزمان والمكان، قال هذا وهم، هذا خيال، خطأ شائع. كيف أخطاء شائعة؟ خطأ شائع استمر 5000 عام مع البشر، ولا ليس له من صحة ولا أي شيء آخر. يعني الزمان والمكان وهميان، لا يوجد زمان ومكان، لا يوجد شيء اسمه زمان ولا يوجد شيء اسمه مكان، وإنما هذه أشياء نحن تصورناها ليس لها ما بإزاء في الخارج، لا ما بإزاء مادي ولا ما بإزاء مجرد. إذا فريق أراد أن يفر من مشكلة عدم قدرتنا على الاتصال الحسي بها فذهب إلى القول بالتجرد، لأنه لم يستطع أن ينكر أصل وجود الزمان والمكان، يعني شاف أمر بديهي. فحتى يجمع بين بداهة هذا الأمر وبين أنني لا أستطيع أن أتصل به بالاتصال الحسي المباشر قال بالتجرد. وفريق إما هو لا يؤمن بالمجردات أو يؤمن بالمجردات لكن قام عنده الدليل كما سوف نرى على استحالة أن يكون مجردا المكان والزمان، فماذا قال؟ قال هو أمر وهمي خيالي. وفريق وسط مثل كانت قال لا هو بالأمر المادي ولا هو بالأمر الوهمي، وإنما هو بالأمر الذهني. بمعنى ما معنى الأمر الذهني؟ قال هو بمعنى أن الذهن يقوم بتركيب مجموعة من القوالب ويسميها بالحساسية الصورية، وهذه الصور المادية التي تأتيه يقوم بتنظيمها على شكل قوالب، وهذه القوالب يقوم بوضعها في إطار الزمان والمكان. بناء عليه ظهرت عندنا 3 نظريات أساسية حتى الآن: القول بالتجرد، القول بالوهم، والقول بمقولة ديكار، وهو أنه عبارة عن مجرد قوالب ذهنية لتنظيم كانت، وهي أنه عبارة عن مجرد قوالب ذهنية لتنظيم التصورات الحسية والمعطيات الحسية. وبعضهم قال، سؤال بعضهم قال أنا بالحواس ما عم استطيع أوصل للزمان والمكان. هذا نحن الآن نشرح نظريات فقط، نريد فقط أن نبين لماذا ارتبكت الأمور. بعضهم قال يا أخي هذا ما فيك تقول عنه يعني أمر مادي بحت، لا أدركه بالحواس، ما أقدر أفهمه، لا أدركه بالحواس. وفي الوقت عينه هذه فكرة أنه مجرد فكرة غير صحيحة، وفي الوقت عينه كمان فكرة أنه أمر وهمي يعني صعب، هذا كمان ينكر نفسه، يعني جدا واضحة يحس الإنسان. فإذا لم يستطع أن ينظم هذا، فقال هي أنا أرى الأشياء في الخارج والزمان والمكان أعراض خارجية. لكن إذا قلت له طيب ما هذا اللون عرض خارجي وأنا أراه بعيني، ليش الزمان والمكان ما دام من الأعراض الخارجية؟ إذا لماذا لا نستطيع أن نتواصل معهما عبر الحواس؟ يقول لك لأنهما من الأعراض الخارجية التي يدركها الإنسان لا بوسيلة معرفية واحدة. ليش؟ يعني بعضهم يقول هناك بعض الظواهر في الطبيعة لا يستطيع الإنسان أن يدركها بوسيلة معرفية واحدة، يحتاج إلى تعاون وسيلتين معرفيتين: الحس والعقل. مثاله كما سوف يأتي إن شاء الله معنا الحركة. بعضهم ماذا قال؟ قال ما هي الحركة؟ أنت كيف تدرك الحركة؟ يقول يدرك الحركة بمعطيين: واحد حسي وواحد عقلي. الحسي يمثل الصغرى إذا جاز التعبير، والعقلي يمثل الكبرى. كيف؟ أنا أرى شيئا هنا ثم أراه بعد قليل هنا ثم أراه بعد قليل هنا. إذا أردت أن تقسم ما نسميه نحن بالحركة فأنت تراه هنا وهنا، فترى 100 صورة لكن متسلسلة وراء بعضها البعض. العقل هنا يأتي، هذا المعطى الحسي. المعطى الحسي أنني رأيت الجسم في النقطة ألف، ورأيته في النقطة بعد ثانية في النقطة باء، ورأيته بعد ثانية في النقطة جيم، ورأيته بعد ثانية في النقطة دال، وأنا أراه. هذا ما يقوله للحس. يأتي العقل ويقول إذا كنت أنت رأيته في النقطة ألف في الساعة الثانية، وفي النقطة باء في الثانية وثانية، وفي النقطة جيم في الثانية وثانيتين، وهكذا. فإذا هذا نستنتج من ذلك أنه قد خرج من النقطة ألف في الثانية الأولى ودخل في النقطة باء، لأنه ما ممكن يكون بعده النقطة ألف، لأنه المفروض أنك رأيته في النقطة باء، ولا ممكن يكون لم يخرج، المفروض أنك تراه يخرج. فإذا هذا معناه من خلال اجتماع هذه الصور المتفرقة مع هذا المعطى العقلي أستنتج أنه تحرك. فالحركة لا ترى بالعين، وإنما يرى الجسم في مكان ثم مكان ثم مكان ثم مكان ثم مكان على شكل سكونات، وهذه السكونات يضمها العقل فيستنتج من الحركة. هذا مثل الرسوم المتحركة تماما، مثل الرسوم المتحركة بالشكل القديم لها. كيف كانوا يصنعون الرسوم المتحركة؟ يرسمون رسم، أليس كذلك؟ كانوا يرسمون مجموعة من الصور ثم يحركون الصور دفعة واحدة، فتظن أنت أنها
تتحرك، لا يوجد شيء يتحرك، هي مجموعة سكونات فقط، هم لا يفعلون شيئا. هنا نفس الشيء، مجموعة صور ثابتة، لكن العقل استنتج أنه ما ممكن تكون ثابتة وفي ظرف ثباتها تكون هنا وهنا، إذا لابد أن تفرض أنها انتقلت، وهذا ما نسميه الحركة. فإذا نفس الشيء الزمان والمكان. الزمان والمكان عندما أنا ألاحظ أنني ألتمس أشياء من الحواس ومع ذلك لا أستطيع أن أضع يدي على الزمان والمكان، أستنتج حينئذ عقليا أن هناك شيء اسمه الزمان والمكان. إذا من هنا ظهر 4 نظريات أساسية في موضوع الزمان والمكان. النظرية الأولى التجرد، وقد أراد هؤلاء أن يفروا من عدم قدرة الحواس على الاتصال بالزمان والمكان فقالوا بالتجرد. النظرية الثانية الوهم، وقد أرادوا أن يفروا من عدم قدرة الحواس على الاتصال بهذه الأشياء وفي الوقت عينه لا يؤمنون بالمجرد أو يؤمنون بالمجرد كمبدأ، لكن يستحيل عندهم أن يكون الزمان والمكان مجردا لدليل سوف يأتي معنا إن شاء الله تعالى. الفريق الثالث قال لا هي أمر مجرد ولا هي أمر مادي، أصلا ليست هي أشياء خارج ذواتنا، إنما هي داخل ذواتنا. أنت عندما تقول مجرد ومادي كأنك تفرض شيء خارج الذات، إما مجرد وإما مادي. جاء كانت وقال لهم يا جماعة نحن نقطة الخطأ في تفسيرنا للزمان والمكان أننا ظننا أن الزمان والمكان خارج ذواتنا، في حين الزمان والمكان داخل ذواتنا، لا يوجد شيء في الخارج، لكن لها حقيقة، غير أمر أن هذه الحقيقة ليست خارجية وإنما هي حقيقة ذاتية في داخلنا، وهي أن العقل مجهز بقوالب الزمان والمكان لكي يقرأ من خلالها الصور الحسية التي تأتي. ثم جاء فريق وقال لا، نحن وسط، لا كرانت ولا تجرد ولا وهم، وإنما نقول هي أعراض، وهذا العرض موجود في الخارج. غاية ما في الأمر أنك تأخذ بعض المعلومات عنه من الحواس ثم يقوم العقل بتفكيك العملية فيتصوره بأكمله. لهذا ظهرت هذه النظريات الأربعة. يعني هذه رأي كانت، هذا هو لا رأي كانت ليس الأخير، لا الثالث، هو معناه أنه قناتين ذهنيتين لمعرفة الظواهر، يعني هو يعني القوالب، هذا القوالب. بناء عليه جاءت الفلسفة لتحل هذه الإشكالية، وسوف يأتي معنا إن شاء الله تعالى أن أفلاطون فيما ينسب إليه كان يقول بأن المكان فضاء مجرد، الفضاء أمر مجرد الذي يحل فيه العالم، وأن الملا صدر الشيرازي وافقه على ذلك، سيأتي إن شاء الله بحث. طيب، قبل الشروح أيضا كل مقدمات استعرضنا إشكالية البحث، يعني هذا العنوان مسألة الزمان والمكان، في رأيي لو أن المصنف غير هذا العنوان وسماه إشكالية البحث، يعني لماذا جاءت إشكالية الزمان والمكان؟ لماذا نحن أمام معضل اسمه الزمان والمكان؟ ولماذا تاه الفلاسفة في موضوع كهذا؟ ومن أين جاءت إشكالية؟ كان لو سماه هكذا ربما كان أوضح. المقدمة الأخرى التي يعقدها المصنف قبل الشروع في طرح النظريات والأدلة هي تفريق بين المكان وأين، وبين الزمان ومتى. بالوهلة الأولى يتصور الإنسان أن الزمان ومتى واحد. مقولة المتى التي درسناها في المقولات العشر سابقا هي نفسها الزمان، متى يعني الزمان، سلام بالمعنى العرفي، نحن هكذا متى كان هذا يعني زمانه. والأين أيضا هي نفس المكان، أين هو يعني ما هو مكانه، يعني ليس هناك فرق بين المكان والأين وبين الزمان والمتى، وفرضناهما واحد. المصنف يريد أن يرفع التباسا، يقول لا، الزمان والمكان مسألتان فلسفيتان تختلفان تماما عن مسألة المتى والأين اللتين هما تنتميان إلى بحث المقولات، هو بحثان مستقلين بالفلسفة، بتخلط بينهم كيف؟ شو بيقصد الفلاسفة إذا من هذا الاصطلاح وشو بيقصد من هذا الاصطلاح، حتى نعرف أن هذا الاصطلاح عندهم له بحثه الخاص وذاك الاصطلاح عندهم له بحثه الخاص. قال المتى والأين من المقولات العرضية، والمقولات كما قلنا إما الجوهر وإما عرض، صحيح؟ الجوهر واحد له أقسام 5، والعرض له أيضا مجموعة من المقولات عددوها وبلغوا بها استقراء 9 كما مر معنا، مثلا كم، الكيف، الأين، المتى، الوضع، أن ينفعل، أن يفعل إلى آخره. اجوا للأعراض 9، لاحظوا لما قارنوها مع بعضها لاحظوها تنقسم إلى قسمين، يعني يمكن جعلها في مجموعتين. إذا لاحظت أنت الأعراض 9 بإمكانك أن تقوم بفرزها بمعيار ما إلى مجموعتين. المجموعة الأولى أعراض 9 غير نسبية، والمجموعة الثانية أعراض غير نسبية،
والمجموعة الثانية أعراض نسبية. شو هي الأعراض النسبية والأعراض غير النسبية؟ وما معنى نسبية وغير نسبية هنا أصلا؟ يقول لك الأعراض غير النسبية اثنين: الكم والكيف. هذه أعراض مستقلة بنسميها غير نسبية. سنشرح معنى النسبية. الأعراض النسبية 7، أكيد بيبقوا 7 مجموعتين، كانوا 9، هذا 2 بقي 7. ما معنى الأعراض النسبية؟ ما معنى النسبية عندما نقسم الأعراض إلى المقولات العرضية ال9 نقسمها إلى بتقسيم ما إلى نسبية وغير نسبية؟ ما المقصود بالنسبية؟ يعني لوحظ فيها نسبة شيء إلى شيء. نحن نشرح شو المقصود. مثلا عندما تقول الأين، مقولة الأين، ما معنى مقولة الأين؟ مقولة الأين باصطلاحهم هي هيئة هذا الكتاب، يعني نسبة هذا الكتاب إلى المكان الذي هو فيه. هذه بنسميها هيئة الأين. أنا مرة بلاحظ الكتاب، ومرة بلاحظ المكان الذي الكتاب عليه، ومرة بلاحظ انتساب الكتاب إلى المكان الذي هو فيه. هذه ملاحظة نسبة الكتاب إلى المكان الذي هو فيه نسميها مقولة الأين. هي الهيئة نسميها هيئة. المصنف عبر عنها بالمفهوم. هيئة، نسبة الشيء إلى المكان نسميها مقولة الأين. نسبة الشيء إلى الزمان نسميها مقولة المتى. فإذا نحن في المقولات العرضية ال7 النسبية لا نلاحظ الشيء أي المنتسب، ولا نلاحظ المنسوب إليه، وإنما نلاحظ نفس النسبة، الهيئة، ليس المادة، الهيئة وليس المادة. فإن لاحظت إكس من الأشياء حال انتسابه، يعني لاحظت صورة انتسابه إلى زد من الأشياء، فإنك تكون قد لاحظت المقولة العرضية النسبية. بخلاف الكم ما في نسبة، لا يمسك شيء من الأشياء. كم هو كم بعد كيف هو نفسه لا يمسك شيء إلى شيء، هو في ذاته أصلا. فإذا قالوا المقولات ال10 تنقسم إلى قسمين، تقسيم من تقسيمات، إلى الجوهر وله 5 اعتبروه واحد. وقالوا ال9 التي في الأخرى في عرض بعضها البعض أنها مقولات أجناس عالية لا يجمعها جنس حقيقي كما مر معنا سابقا. وال9 الباقية عندما لاحظوها جعلوها مجموعتين، 2 منها عرض غير نسبي، يعني لا يلاحظ في عرضيته نسبة شيء إلى شيء، هيئة شيء بالنسبة إلى شيء آخر. وال7 الباقية قالوا يلاحظ في عرضيته هيئة شيء، أي نسبة هذا الشيء إلى شيء آخر. قالوا من جملة الأعراض النسبية مقولة الأين والمتى. يعني عندما تقول مقولة الأين ما معناها؟ مقولة الأين هي هيئة الشيء في حال انتسابه إلى الزمان. طب إذا كان الزمان هو نفسه الأين، يعني هيئة الشيء اللي هو الزمان، يعني الزمان في حال انتسابه للزمان خلاص. إذن فلا بد أن يكون المراد من أين أو متى الشيء الذي هو هيئة فقط لا المنسوب إليه. أنت تقول هذا منسوب للزمان، وفي زمان وفي هذا وفي ظاهرة النسبة اللي هي أشبه بالمعنى الحرفي. إذن ظاهرة النسبة هذه نسميها مقولة الأين أو نسميها مقولة المتى، بخلاف الزمان والمكان. نحن في الزمان والمكان موالين العظام، لا نلاحظ إطلاقا علاقة الأشياء بالمكان، لا نلاحظ إطلاقا علاقة الأشياء بالزمان، نلاحظ نفس الزمان ما هو حقيقته. هنا نبحث هكذا، نحن نبحث الآن في حقيقة الزمان، نحن نبحث الآن في حقيقة المكان، لا نبحث في حالة الشيء عند انتسابه إلى المكان، لا نبحث في حالة الشيء عند انتسابه للزمان، بل في نفس الزمان، بل في نفس المكان نبحث. فهذا هو الفرق بين هذين البحثين. البحث في الأين والمتى يدرج في بحث المقولات ال10 في الفلسفة، والبحث في الزمان والمكان يدرج في مسألة المادي والمجرد. مثلا يعني الموضوع من باب البحث والدراسة ممكن أن يدرج هذا هناك وهذا هنا، ولكن من حيث يعني هذه الرؤية التفسير بين هذا الفرز والدقة العقلية الفاحصة، نعم، هذا يعني لا عند العقلاء أقول، لا عند العوام،
ليس بهذه الطريقة. يعني أنت تنظر إلى الهيئة لا تنظر إلى المكان. وإذا أنا وضعت الكتاب هنا أنظر إلى الهيئة والحالة التي فيها وعليها الكتاب. ولا هذا طريقة العرض وطريقة النظرة الدقية بصراحة. يجب أن نميز شيئا. ربما في العام الماضي صار حديث حول هذه النقطة. نحن لأننا في الحوزات العلمية ندرس الفقه والأصول. الفقه والأصول علوم اعتبارية، علوم قانونية، علوم قواعد الفهم فيها هي العرف، قواعد الفهم فيها هي العقلائيات، قواعد الفهم فيها هي الاجتماع البشري. وهذه تنتمي إلى نمط تفكير مختلف تماما عن نمط التفكير في الفلسفة وفي الرياضيات وفي الفيزياء وأمثال ذلك. عندما أنت الآن تحاول أن تنزه نفسك عن الدقة، الفيلسوف يقول لك أنت لا تشتغل بقواعد الفلسفة، لأن الفيلسوف يبحث في الأمور الواقعية. الرياضي إذا قلت له 700 مليون و873 اجمعهم مع 800 مليون و466، فإذا جمعهم واشتبه في رقم أو اشتبه في ثلاثة مثلا، بدل من يقول 90 مليون و303 قال 90 مليون و301، هل تقول له لا يوجد فرق بين 301 و303؟ هذه مسائل عرفية أو مسائل عقلائية. في مثل هذه العلوم ينبغي أن تكون دقيقا، أنه أنت لا تقوم باعتبارات ولا تراعي الاجتماع البشري القائم على الحالات الغالبية، ولا تلاحظ نصوص يعمل فيها بالفهم العرفي، وإنما ذهنك ونمط تفكيرك يجب أن يكون على طريق. فيما يتعلق بفلسفة الوجود يجب أن يكون على طريقة الرياضي فيكون دقيقا. هناك فرق بين حالة علاقة هذا الإبريق بهذه الصينية التي عليه وبين نفس الصينية ونفس الإبريق. هذه ثلاث حالات، هناك ألف وهناك باء وهناك العلاقة بين ألف وباء. هذه ثلاثة أشياء وليست عبارة عن شيئين. ولذلك نحن في القضايا عندما نقول زيد قائم، ألم نتحدث إذا تذكرون بعضهم قال القضية تتألف من جزئين، الموضوع والمحمول، وبعضهم قال القضية التصديقية يعني تتألف من ثلاث أجزاء، الموضوع والمحمول ونسبة المحمول للموضوع، وبعضهم قال وهو الصحيح من 4 أجزاء، الموضوع والمحمول ونسبة الموضوع والمحمول والتصديق بهذه النسبة سلبا أو إيجابا. إذن هذه التفكيك هنا ليس عيبا. لو مارسنا هذا التفكيك في العلوم الاعتبارية أو مارسناه في العلوم ذات الطابع العرفي أو في فهم النصوص لكان ذلك خطأ فاحشا، لأننا أخطأنا في المنهج. أما عندما نطبقه هنا فعلينا أن نميز ونقول هل أنت تقول إن علاقة ألف بباء نفس باء؟ وهذا مستحيل فلسفيا أو وغير فلسفيا أيضا بالعلوم الحقيقية. فلذلك من الضروري جدا، وهذه يعني لذلك الذين يدرسون الفلسفة والعلوم العقلية ويدرسون أيضا الفقه والعلوم الشرعية يجب عليهم أن يكون عندهم انفصام في الشخصية إن جاز التعبير. فيما يتعلق بتلك العلوم لها قواعدها وضوابطها الخاصة، وفيما يتعلق بهذه العلوم لها قواعدها وضوابطها الخاصة تماما. كما يقول السيد صدر عندما تدرس في الأصول أنت محتاج الاستصحاب. في الحياة الاجتماعية لا يمكن أن تستخدم الاستصحاب، تعيش دائما على ثقافة الاستصحاب. عليك أن تمارس وعيا اجتماعيا مختلفا. فلكل علم حقله ومناخه وضوابطه في هذا الإطار. على أي حال بناء عليه هناك فرق إذن بين المكان والأين، هناك فرق بين الزمان والمكان. المشهور الفلاسفة يقولون بأن مقولة الأين والمتى من المقولات العشر، والمقولات هذه يدرجونها في المفاهيم الماهوية. المصنف له رأي آخر أشار له سابقا ويعيده هنا إشارة سريعة، أنه يعتقد أن هذه المقولات ذات الطابع النسبي هي من المعقولات الثانية الفلسفية وليست من المفاهيم الماهوية. لماذا؟ لأنه وضع ضابطا للمعقولات الثانية الفلسفية كما مر معنا سابقا. ما هي هذه الضابطة؟ الضابطة أن كل معقول أخذته من مقارنة الشيء لشيء فهو معقول فلسفي. وهنا أنا أخذت مقولة الأين من أين أخذت مقولة الأين؟ أخذتها من مقارنة الشيء إلى شيء آخر، من مقارنة الشيء إلى المكان. من أين أخذت مقولة المتى؟ من مقارنة الشيء إلى الزمان. فإذا لما دخل عنصر المقارنة انتمى الموضوع إلى دائرة المعقولات الثانية الفلسفية ولم يدخل في دائرة المفاهيم الماهوية الأولية. وعلى أي حال بصرف النظر عن الخلاف في أن مقولة المتى والأين هل هي مقولة ماهوية أو هي عبارة عن معقول ثاني فلسفي، الجميع متفقون على أن بحث الأين والمتى بحث يبحث في مكانه، وهذا بحث آخر نتعرض بنفس حقيقة الزمن والمكان فيه. بعد هذا التقديم يشرع المصنف
في الحديث عن النظريات التي طرحت في مسألة الزمان، في مسألة المكان. يقول هناك نوعين من النظريات. هناك نظريات واضحة الضعف لا نتعرض لها، يعني نظريات تعبانة بعد انتهى أمدها ويعني تهشمت بفعل التطور العلمي والفلسفي، مثل أن تقول الزمان أو المكان هو الهيولة الأولى للعالم. وكثير من الكلمات هي مفهومة كلفظ لكن ليست مفهومة كمعنى. ما معنى أنه الهيولة الأولى للعالم؟ يحتاج شرح، يحتاج توضيح، وهذه واحدة من المشاكل. كثير من الفلاسفة لا زالوا يكررون هذه المصطلحات. لا، الهيولة الأولى بحث آخر غير المكان. الهيولة الأولى بحث آخر في المادة مرة معنى غير بحث المكان. ما معنى الهيولة الأولى هنا؟ ما معنى أن المكان هو الهيولة الأولى؟ كلام ليس له معنى إطلاقا. لا، هم يعني أو مثلا يطلقونها ولكن ليس لها مصداق، ليس لها معنى في بحثنا. نعم. في بحثنا هنا ليس لها معنى. أو يقولون المكان هو الفعلية، هو الصور الفعلية. كلام غير واضح. أهم نظريات طرحت في المكان يستعرضها المصنف. النظرية الأولى أن المكان هو عبارة عن أمر مجرد يقع فيه العالم. وهذه النظرية الأفلاطون أو النظرية المنسوبة إلى أفلاطون. فكأن هذا العالم يقع داخل عالم مجرد، إذا جاز التعبير. يعني أنت الآن شيخنا العزيز إذا أخذت الكرة الأرضية، الكرة الأرضية ليست موجودة في مكان؟ موجودة. طيب وين هو هذا المكان؟ لنفرض مجرة درب التبانة. هي مجرة درب التبانة نفسها ليست موجودة في مكان؟ نعم. خلينا نوصل إلى أبعد حدود. أين يوجد العالم كله؟ العالم المادي. يعني في النهاية العالم المادي لا متناهي، لا متناهي، لأن المادة لا يمكن يقال عنها لا متناهية كما أثبتوه في محله. إذا لابد أن تتناهى. طيب إذا تناهى، إذا رحنا على آخر العالم وفتحنا شباك شو نشوف وراه؟ هنا المشكلة. ماذا قال أفلاطون ليخرج من هذه الإشكالية؟ أن هذا العالم في نهاية المطاف لما كان متناهيا إذا لابد أن يفرض له نهاية، حدود. طب خارج الحدود ما هو موجود؟ إذا خارج الحدود موجود أمر مادي ما زلنا في هذا العالم. إذا لابد من فرض أن ما هو خارج الحدود أمر مجرد. إذا فنقول هذا العالم المادي كأنما يجلس على العالم المجرد. فالمكان هو فضاء العالم المجرد. المجرد وصف للفضاء لا يقصد وصف للعالم. فضاء مجرد للعالم المادي. فهذا العالم المادي يقع داخل هذا الفضاء المجرد. وقد مال صدر المتألهين الشيرازي إلى هذه النظرية. المصنف يقول هذه النظرية باطلة وضعيفة. فضاء مجرد للعالم المادي. العالم المادي يشغل حيزا. نهايته وين؟ من هو؟ العالم المادي. في مجرد. إذا تنتهي إلى مجرد. كيف؟ الآن سيأتي النقاش. يعني إذا صار عندنا مجرد وعندنا مادي. نعم. هذا العالم المادي كله يقع داخل المجرد. هذا العالم المادي نحن فيه يعني القمر والكون، كل العالم هذا كلها ماديات. كل هذا العالم المادي. مجرد وين يصير؟ المكان، الفضاء، المكان، مكان هذا العالم. أين يقع هذا؟ إذا سألوك مولانا أعطينا أدرس للعالم المادي تقول لهم يقع في المجرد، في فضاء هو مجرد. هكذا يقول أفلاطون. ينسب إلى أفلاطون. هناك نقاش في صحة هذه النسبة لأفلاطون، لكن هناك اتجاه في الفلسفة الصدرائية إلى التصديق بهذه النظرية. المصنف لا يقبل بها. هاي صدر الدين كلها ولا صدره؟ لكن الداماد رفضها مستقبل. يعني رفض بالنسبة إلى أفلاطون مجرد. نعم. فكأن هذا العالم فضاء مجرد يساوي حجمه حجم العالم كله. هي حتى الآن غير قابل للتصديق. نعم. لذلك المصنف لا يقبل. يقول نحن لم نفهم. يا أخي شوي خلينا نفكر أكثر. دعك من الألفاظ ومن فهم الألفاظ، خلينا نفهم حقيقة المضمون. حتى الآن لم نفهم. إذا كان مجرد وهذا مادي، كيف صار مكان المادي في داخل المجرد؟ هل يلتقيان؟ لهم أحسن يلتقيان. حتى لو فرضت هذا المجرد تجرده برزخي، تجرده من تجرد عالم مثال كما ذهب إلى ذلك الإشراقيون، أيضا لم نفهم وجه ارتباط هذا العالم المادي بهذا الفضاء الذي هو المكان. يعني مساحته، هذه المساحة كلها كأنما لو شلت هذا العالم المادي سترى مكانه فضاء مجردا، إذا صح التعبير، باب تشبيه الصور فقط. كأنك ستجد فضاء مجرد، يعني فراغ إذا جاز التعبير مجرد. نحن نقول كيف اتصل العالم المجرد بالعالم المادي؟
إذا أنت تريد أن تدعي هذه الدعوة إذا يجب عليك أن تفسر لي شكل هذا الاتصال. وبعبارة ثانية، إذا كان مكان هذا العالم فضاؤه مساحته مجردة، كيف جاء المادي ودخل في بطن المجرد؟ هذا ما لم نفهمه. وانتساب هذه النظرية لأفلاطون غير مضمون، وقد شكك في ذلك بعض العلماء من بينهم سيد الدمان. إذن المصنف لا يقبل، أو دعنا نقول لا يتعقل كيف كان العالم المادي واقعا في بطن العالم المجرد، بحيث أن المجرد كأنما فيه فجوة، هذه الفجوة المجردة فيها عالم مادي. وإذا أردت أن تعبر يعني بعبارة أكثر عرفية بشكل عرفي، يا أخي رحنا إلى آخر العالم المادي، ماذا نرى في الخارج؟ يعني نرى مجرد؟ ما معنى؟ كيف يعني؟ يعني هذه المساحة التي نشغلها نحن اليوم كلنا هي داخل المجرد. نحن الآن نشغل مساحة داخل المجرد. مفهوم المساحة هذا مفهوم لا يلتقي مع المجرد، كل هذه لا تلتقي مع المجرد. فكيف استطاعوا أن يزاوجوا بين المجرد وبين المادة في مثل هذه النظرية التي تتعرض؟ لذلك المصنف يقول لا نقبل بهذه النظرية ولا نتعقلها ولا نراها قادرة على تفسير حقيقة المكان، أن تقول المكان هو فضاء العالم، هو مساحة هذا العالم. فكانوا أنا الآن نحن جالسون في هذه الغرفة، نحن الآن جالسون في فضاء، في مساحة، في جوف المجرد. هذا كلام غير مفهوم، غير معقول، ربما ينم عن نزعة صوفية ولا ينم عن تفسير عقلاني فلسفي. النظرية الثانية وهي المنقولة عن أرسطو يأتي بيانها إن شاء الله تعالى، والحمد لله رب العالمين.